بسم الله الرحمن الرحيم، متتبعي قناة كور انفورماتيك. آه، سأقدم لكم اليوم درس حول الجملة أو CMC، وسنتعرف على ويب سيرفر اللي هما جوج أنواع. عندنا الإكزامب ووامب. نتعرف على جملة. إذا كنمشي هنا كما كتشوفو الجملة كونتينوس مانجمنت سيستم، نضغط على هاد اللين داونلود جملة، نشوفو لو كونتوني السيت. دونك عندنا هاد السيت كيعطينا بليزيور دي طومبليت اللي كنقدرو حنا نتيليشارجيهم. فوالا دا سون دي طومبليت او تيليشارجابل ونقدرو نموديفيهم. الجملة حاليا من اهم يعني من اهم دي لونغاج بروغراماسيون في كرياسيون ويب. نجيو هنا داونلود اكستندد، نجيو جملة داونلود، نجيو هنا كنختارو داونلود جملة فيرسيون 3.8 انجليش، النسخة الفرنسية. enregistrer. ننتظر حتى ما يتم التحميل ديالو 100%. فوالا هو استكمل. اذا نجي هنا غنوضعو في البيرو، كوبيي، ها هو عندي هنا، غنعاود نكوليه. دابا غادي نمشي لغاسين الدوسي ديالي، ولكن قبل ما نمشي للغاسين غادي نشرح لكم السيرفر. اذا بعد ما عرفنا الجملة نتعرفوا على لي طومبليت ديال الجملة. فوالا هادو كاملين كيتسماو لي طومبليت. هاد لي طومبليت هادو سون يعني دي باج ويب لي تيليشارجابل، كنموديفيهم، كنبدل باغ اكزومبل هاد ليماج، كنبدل هاد لي لين هادو لي عندي، كنبدل هاد ليماج لي عندي سيرفيس الى اخره. كنموديفيها هنا او دبليو سام فري ويب سيت، يعني هذه باج مجانيه. هنا كندير الاعلانات اللي بغيت انا، برودوي 1 2 3 الى اخره. كنموديفيه بالدريم ويفر بطبيعه الحال، و بالسيرفر ويب سواء اكزامب او الوامب. هذه بامكانكم تيليشارجيو هاد لاباج وتوضعوها في الغاسين ديال الويب. حنا غادي نشوفو دابا عندنا جوج ديال لي سيرفور ويب، غنكتبو مثلا باغ اكزومبل اكزامب كما طلع هنا اكزامب انستالاسيون داونلود فور اباتش فريند تيليشارجي. دونك ها هو اللوغو ديالو، وهذا كما كنشوفوه. إذا exemple à distribution Apache entièrement gratuite et facile à installer, contient MySQL, PHP et Perl. Donc هو كيتكون من جوج لغات رئيسية، كيتكون PHP هي لونغاج بروغراماسيون avancé et MySQL باز دو دوني. نتيليشارجيو من هنا. بالنسبة كاينة نسخة للويندوز اللي هي آخر فيرسيون PHP هي 7، وكاينه النسخه ديال الاكزامب.
وهنا كاين النسخة ديال ابل. اذا كيعطينا ثلاثة الاختيارات. اذا هذا كاين اكزامبل خاص بالفيموير، هذا جا ديسپونيبل. اذا هنا النسخة ديال اللي تخصل مع الفيموير حنا ما محتاجيناش. اذا انا الاكزام ديجا انا عندي، يعني سبق لي انا تيليشارجيتو. دابا نتعرفوا على الوامب. وام سيرفر عفوا، ها هو من السيت الرسمي ديالو، السيت اوفيسيال وام سيرفر ديفلوبمنت ويب سو ويندوز. هادو يعني هاد لي دو سيرفور هما سون غراتوي. فوالا هنا الديماراج افيك وام سيرفر لي فونكسيوناليتي لانستالاسيون دوبل كليك سيرفيشي تيليشارجي. يعني ملي غتيليشارجي غندوبل كليك عليه باش نبقى نانستاليه. كيتعمل بار ديفو ويب سيرفر هنا اخر فيرسيون. اذا هنا الغاسين ديالو هي 3 دبليو. هنايا انا فين كنوضع الدوسي ديالي انا اللي الويب اللي كنكري كنحطو انا هنايا. والادريس ديالي باش ندخل الاكسي ديال الويب ديالي هي دي لوكال هوست. كنكتبها هنا لوكال هوست هنايا سلاش، كنكتب باغ اكزومبل تي دي او ماي ويب سايت ولا مون سيت ولا هذيك باش تلونسا ليا السيت ديالي. دونك هنا عندنا جوج ديال لي فيرسيون، سوا باردون على حساب السيستيم ويندوز اللي عندنا واش 32 بايت ولا 64. على حسب مثلا اللي عندهم كوردو ديو ولا اي 3 اي 5 كتكون عندهم 64. اقل من هادو اللي عندهم السويت، مثلا كيخدموا ب 32 بايت. لان ديجا تيليشارجيتو ممكن انكم تيليشارجيوه غراتويتمون. كتعمر هاد لي شون هادو نون برينون سوسيتي هادي الى اخره فونكسيون. انا فوزافي ديجا دي كيسيون انا دونك كتعمر هاد الفورميلير هادي هنا انفويي. ملي كتانفويي صافي كيعطوك كيلونسوك انك باش تيليشارجي. زائد انه كما قلت لك ان هاد السيرفور وامب، هذا السيرفور هذا الوامب كيعطيك ان كيوفر لك ليبرجمون كلاود، يعني سيرفور كلاود بريفي، يعني تري سيكوريزي. انا في الفيديو المقبل غنتعرفوا على ليبرجمون، يعني الشركات ليبرجمون في المغرب، الشركات اللي كتوفر ليبرجمون والثمن ديالها، لي زافونتاج كيفاش ريفيرونسمون ديال السيت ديالنا باش يطلع بروميير ريزلتا ديال جوجل، ونقارنوهم بلي بخي اللي كاينين بهادي ليبرجمون اللي كاينين في العالم. فوالا هذا هو ليبرجمون الكلاود سيرفر. حنا ما محتاجينوش دابا. اذا نرجعو هنا نمشيو للمنيو ديماغي نكتب بروغرام. اذا كيف ما كنلاحظوا هادي جا سبق لي عندي انايا الاكزامبل. هاد وام سيرفر عندي جوج هنايا
بجوج مأنسطالين ديجا انا خدام بهم. دابا غنوريكم كيفاش نلونسيهم. كندير كليك هنا ستارت ويب سيرفر وي هو دونك هو تلونسا عندي هنا في البار ديطاش هو اورلين. كنختار اللونغاج نو كنكليك على بوطون اغوش كنمشي هنا كنشوف لوكال هوست او هذا ريبرتوار ديالي. شوفوا الريبرتوار دونك ها الريبرتوار هنا فيك انا فيها كنحط الدوسي ديالي هنا ديجا انا كرييت سيت ويب سميتو هنايا index.html. ديمارك دابا اللوكال هوست فوالا لوكال هوست ديالنا دابا هو هذا. ها البروجي ديالنا هو هذا قلنا التيت ديالي كنحط فيها لي بروجي ديالي. دونك ما خدامش. اذا نكملو الدرس ديالنا اذا كيف ما شفنا انا كنجي للتيت ديالي اللي ما عطانيش من هنا نجي هنا كندير سلاش نرجع هنا لوكال هوست قدام لوكال هوست ندير سلاش ونكتب تيت ديالي. ها هو عطاني جيستيون بيبليوتيك. اذا هادي لاندكس باقي ما موديفيتش انا السيت. هذا كمثال غنشوفو PHP ماي ادمين. دونك هنا دابا عندنا البارامتر ديال لاباج ديالنا باقي هنا ديجا عندي انا مكريين هنا الشيما انا الباز دو دوني سبق انا كريت الباز دو دوني ديال ليفر. عندنا لوتور باغ اكزومبل كومونتير ليفر. خد الباز دو دوني ديال السيت. سيت ويب اتيليزاتور ادمينستراتور. اذا هنا كما كنشوفوا هنا الباز دو دوني ديال السيت هذا هو الماي سكيل. اذا هنا نرجعوا نخرجوا منه الريدوي هادي je dois couper la page اللي التيت هنا coller دونك كيف ما كتلاحظوا معايا دابا انا ما عندي ما ندير دابا
بهاد الجملة دابا هنا. نعلق هاد الباج، نعاود نفتحها، ندخل هنا الباج. لأن نفس المشكل كيتكرر. أنا غنحتاج سلاش تي إذا مازال مكعطيناش. إذا الحصة ديال اليوم انتهت، كنتمنى أنكم استفدتوا من هاد الحصة معنا. كان معكم أستاذ الإعلاميات محمد واضح. شفنا اليوم لي سيرفور ويب، شفنا وام والإكزام، شفنا لي فيرسيون ديالهم، وتعرفنا على الجملة سي ام سي. دونك كنتمنى انكم تشاركوا في هذه الحلقة، في هذا الفيديو بكثافة، والضغط على في اسفل الفيديو، الضغط على سبسكرايب او ابونمون. شكرا لكم على المتابعة. للقاء.